السلام عليكم بنات، مرحبا بكم اليوم في فيديو جديد على وصفات نانو كادو. اليوم ان شاء الله هنا رايحين نديرو طريقه تزيين تاع العرايش ولا طريقه صنع يعني تاع الورود الخاصه بالحلويات. واش راح نسحقوا؟ اولا عندنا بيان سور عجينه خاصه بالتزيين ولا لا غومبيست، يعني راكو رايحين تصيبوا الوصفه تاعها بالتفصيل في صندوق الوصف. واش راح نسحق؟ عندي نسحق مايزينا باش نحل بها العجينه تاعي، وعندي لا بودر سي ام سي، وعندي هاد لي ستيلو اللي نسحقوهم نسحقوهم يعني دائما تقريبا في كامل الورود نسحقوا هاد لوتي بول هدايا اللي يعاوننا باش نرققوا العجينه تاعنا. يعني يتباعوا عند اللي يبيعوا لوازم الحلويات. كاين تاع البلاستيك مي ما نصحكمش تخدموا به، ماشي مليح كيما هادوما تاع الحديد. عندنا لو غولو سبيسيال باتا سكر، وعندي هاد القطاعات هادوما يعني راهم يجوا يتباعوا لاسيغي من الكبيره كامل حتى نوصلوا للصغيره كامل. هاديه راهم يتباعوا كيف عند لي عفوا سمحوا لي على صوت البنات. راهم يتباعوا عند اللي يبيعوا لوازم الحلويات. واش نسحق تاني؟ عندي هاد لي بونج هاديه اللي راني رايحه نجفف فيها الورود، يعني تباع سبيسيال تاني عند اللي يبيعوا مواد الحلويات. ونسحق لي بونج هاديه اللي انا رايحين نخدموا بها. دونك نبداو على بركه الله البنات. اول حاجه عندي لاباطا سكر تاعي، راح ناخذ قطعه قسمه نخدم بها. بسم الله هكذا. ولا باطا سكر اللي تقعد لكم دائما لازم تغطوها، ما تخلوهاش يعني الهواء. هنا واش راح ندير؟ هنا يعني هاد الورود راني حنسحقهم كيما نقولوا ينشفوا لي في وقت قصير، باسكو جاتني كوموند شويه مزروبه. دونك واش راح ندير؟ راح نزيد عليهم شويه تاع لا بودر سي ام سي، يعني قيس على راس المغرف، يعني شويه برك باش الورود تاعي ينشفوا بالخف هكذا. ونعاون روحي توجور بالمايزينا هكذا. ندخل كامل هذيك الكميه تاع لا بودر سي ام سي باش تنشف لي بالخف. فوالا. والمايزينا هنايا لازم في الورود لازم نستعملوا المايزينا البنات باش تعاوننا يعني في الخدمه، ماشي كيما كي نخدموا هذوك الورود تاع اللي يجوا بالموسيليكون اللي كنت خدمتهم معاكم ديجا من قبل. دونك في هذه المرحله لازم تكون عندنا لا مايزينا هكذا. بعد ما دخلت كامل الكميه تاع التايلوز عندي، واش راح ندير؟ راح نعاون روحي بالمايزينا هكذا، ونجي نفتح بس ندنيها هكذا باش تشوفوا مليح. فوالا ندني هادوما تاني باش نخدموا الاز. دونك فوالا نحل لاباطا سكر، يعني لازم تحلوها رقيقه البنات باش الورود يجوا شابين ويجوا متحوفين. لازم لاباطا سكر تاعنا نحلوها رقيقه وما تحلوش كميه كبيره على مره، يعني روحوا لها غير بالعقل برك هكذا. يعني لازم نحلوها رقيقه. يعني كما نعرفوا لاباطا سكر ولا لا غومبيست عجينه تاع التزيين هديه تجي شويه واعره في الحله نتاعها باسكو تجي محكومه، ولازم تكونوا رابيد البنات باسكو التيلوز ينشف بالخف. كان راح نخلوها تتعرض لمده طويله من الهواء، ريحه تيبس ومن بعد تجيكم واعره باش تشكلوها. دونك دائما لازم نخدموا ونغطوا العجينه تاعنا، ما تخلوهاش تتعرض للهواء بزاف. فوالا انا نسيي نغليسيها بيدي تري بيان. انا خلاتي لومبرينت باسكو قصت بالقماش. فوالا نغليسيها تري بيان. نزيد ندير لها كميه تاع المايزينا من فوق هكذا. هنايا دوكاتيك نتوما تخيروا الورده اسك حبيتوها كبيره ولا صغيره. انا حنديرها في العرايش، دونك راني حنستعمل بين المتوسطه والصغيره، يعني على حسب ما حبيتوا الحجم تاع الورده تاعكم هكذا. نجي نطبع هادوما
فوالا دوكا انا نسيي نطبعهم كامل هكذا، نغلفهم بان ساشي ونعاود نولي لكم. همليك البنات الورد تاعي بعد ما طبعته كامل وحطيته بهذه الطريقه، يعني لازم يكون مغلف. هاي ليك غلفتو. دوكا تيك نجو كيفاش نشكلوا الورد. راح ناخذ هاد ليبونج هاديه وتوجور ندير فيها المايزينا باش تعاونني في الخدمه، ونجيب الورد تاعي هكذا، وتوجور لازم نعاودو نغطيوه هكذا، ونجي نخدم الورده. يعني الصوره نورمالمون راهي تعبر بلا ما نشرح لكم. فوالا هايلك هنا الورده تاعي راهي ليك واجده. واش راح ندير لها؟ انا هنا كنت حطيت وحده من قبل، نجي نحطها في هذا المول هدايا. فوالا هكذا نسقمها تري بيان باش كي تنشف، يعني تنشف الحبه واقفه. فوالا هكذا. راح نزيد نعاود معكم واحده اخرى باش تفهموا. توجور قلنا لا مايزينا، ونجيب لوتي بول تاعي. فوالا نجي نخدم في الاطراف، يعني نرقق غير الاطراف. انا يعني شوفوا البنات راني نضغط بلا عقل، شوفوا كيفاش راهي تطلع. فوالا فوالا هكذا. نزيد معكم واحده اخرى يعني باش تفهموني بيان. تبعوا برك مليح وعاونوا روحكم توجور بلا مايزينا، راح تعاونكم يعني بالبزاف في الخدمه. ومن بعد هذاك الزايد كي نشفوا كي نشف الورد تاعي ننفض هذاك الزايد تاع المايزينا، يعني نورمال هكذا. فوالا هكذا توجور نحطوهم ينشفوا. يعني هاد ليبونج هادي تعاونكم بالبزاف البنات، يعني لازم تكون عندكم في الورد، تعاون بالبزاف في الورق في الورد. يعني راكم رايحين تشوفوهم معايا بطرق بزاف، في يعني في انواع بزاف تاع التزيين هكذا. فوالا دوك هاتيك نوريكم كيفاش نلصقوا لهم العقاش. دوك هاتيك البنات نجوزو نلصقوا العقاش. يعني العقاش راح يبقى قضيه ذوق، يعني كل وحده دير على حسب لا كولور تاع الطليه ولا على حسب لا كولور اللي حابتها. هنا عندي بانسو فيه شويه تاع لاكول اليمونتير الغذاء الغذائي هكذا. تحبوا ديروا العقاش يعني هذا وحده كبيره في الوسط، ولا تحبوا ديروا هذا العقاش رقيق، يعني يوليكم الاختيار. ولي كولور كيما قلت لكم كيما تحبوا هكذا. تحبوا ديروا هذا شويه في الوسط. انا عندي شويه غوز كلار وشويه غوز بونسي، يعني طليه حنديرها في الغوز. دونك انا حندير ميلونج تاع العقاش هكذا، وعندي عقاش في الغوز كلار. فوالا سي برك نسقم هنايا العقاش ديالي. فوالا يعني باش يجيني كامل في الوسط. فوالا نزيد شويه برك. يعني التزيين يعني يطلب بزاف وقت وصبر تاني بالبزاف. لازم تخدموا كيما نقولوا بعقلكم، وباش تخرج لا فينيسيون تاعنا شابه هكذا. حبيتو يجي كامل في الوسط، ولا حبيتو الخشين هذاك يعني نفس الطريقه. هنا حندير شويه بك تاع لاكول ونرفد العقاش ونجي نحطها هنا في الوسط. يعني العقاش يولي لكم الاختيار. نقرب لكم باش تشوفوا كيفاش جات. فوالا دوك هاتيك هكا لازم نخلوهم ينشفوا. انا زدت لهم كميه تاع كيما شفتوني في الاول تاع التيلوز، ماحش ياخذوا لي بزاف وقت، يعني نهار ماكسيموم دوكا يسخانه ينشفوا. عكس يعني في الشتاء اللي راح يطلبوا بزاف وقت باش ينشفوا. وتقدروا اللي حبيت توجدهم وتخزنهم يعني عادي تخليهم، لازم حتى ينشفوا تري بيان
ييبسوا مليح. ومن بعد هذيك راكو رايحين تعمروهم في باطا تاع كرتون، يعني لازم كرتون كيما نعرفوا الكرتون يشرب الميديتي. دونك حتفرشوا لهم قطعه تاع القماش داخل الكرتونه تاعكم وتحتفظوا بهم. نهار اللي تحبوا تستعملوهم برك، يعني البنات ما تحطوش بزاف وحده فوق وحده، باسكو كما كنتو تشوفوا لي بيتال تاعهم بزاف يجوا بزاف رقاق. دونك فوالا هذا هو الورد ديالنا. هذيك البنات نجوزو نوجدوا طليه باش نوريكم كيفاش ديروا طليه غوز. يعني كنت حطيتها معكم من قبل مي حطيتها في البلون. دونك نوريكم كاين بزاف قالوا لي ورينا كيفاش تكولوغيها. دونك واش نسحق هنا؟ عندي بيضه واحده، عندي هنا فنجان تاع مازهر، وفنجان يعني ناقص شويه برك تاع عصير تاع الليمون، وراح ندير فنجان تاع الزيت هكذا. واش راح نزيد عليهم؟ راح نزيد ملون جل هكذا. البنات نجي نواسي الكولورون تاعي، يعني روحوا غير بشويه برك، ما ديروش كميه كبيره. ومن بعد نزيدوا السكر ونشوفوا شحال درجه تاع اللون اللي رانا حابينها. يعني نحبتها في الغوز يكون شويه فونسي ماشي بزاف. دونك هكذا واش نبدا ندير؟ نبدا نزيد في السكر مغربل حتى تولي لي يعني طليه تكون مليحه، ماشي جاريه بزاف وماشي مرخوفه بزاف. هذيك البنات نبدا نزيد كما قلت لكم السكر غير بالعقل، يعني راني مغربلاته في جفنه وراني نزيد غير بالعقل. والكولورون شوفوا الا شفنا لا كولور شويه كلا رانا رايحين نزيدوا لها، سينو يعني هذاك هو. دونك ندخل بيان هنايا السكر تاعي ونزيد عليه حتى نتحصل على الطليه يكون القوام تاعها شويه ثقيل. دوك انا نكمل نزيد لها كاع السكر ونعاود نولي لكم. هكذا البنات نبدا نزيد في السكر غير بالعقل. يعني هنا اللون اللي نشوف فيه راه مليح، نورمالمون ما نزيد لهاش، بس كيما نعرفوا كل قد ما نزيدوا السكر قد ما لا كولور رايحه تكليخصا. مي هنا راهي مليحه. ومن بعد مع الماكخي يعني تجي هذاك هو. فوالا هنايا طليه لازم تخبطوها مليح. الكولورون توجور لازم تحلوه في الاول مع الليكيد هذاك هكذا. دونك نبقى نخبط في الطليه تاعي مليح ونخليها تريح حتى نخرجوا هذوك لي بولدار كامل، باسكو قد ما نحركها ويدخل الهواء هذاك. ومن بعد كنا حنطلي بها يعني ديريكتومون هذوك الفقاعات راح يخرجوا لي فوق العرايش ديالي ولا فوق الحلوه. يعني لازم تخليوها تريح. هنا الطليه نشوف فيها مازالت مخصوصه شويه سكر، راهي خفيفه. دونك هنا حنزيد لها دوكاتيك هامليك هكذا. نجي نطلي الحبات ديالي نغطسها بيان في الطليه، نستنى هذاك الزايد يحبط كامل ونقلب الحبه تاعي. دونك نسيي نبوجيها شويه باش يحبط كامل هذاك الزايد. يعني الحلوه انايا صراحه ما نحبهاش فيها كميه كبيره تاع الطليه، يعني لازم تجي فيها كوش رقيقه باش ما تجيش تقهم. دونك هكذا ونحطها فوق لاغري. شوفوا البنات الطليه كيفاش تبرق ما شاء الله، باسكو فيها الزيت، هو الزيت والقرص هو اللي يعطي لها هذاك البارق. دونك نحطها فوق لاغري هكذا. نزيد نعاود معكم حبه واحده اخرى هكذا، يعني ندخلها بيان حتى تقيس طليه كامل في لي كوتي. ننفضها شويه يطيح هذاك الزايد ونعاود نفس العمليه، نزيد نعاود ننفضها هكذا باش هذاك الزايد تاع الطليه كامل يحبط وتجينا يعني تبقى رقيقه بوك تاع الطليه، ما لازمش تجي خشينه هكذا. ونحطها فوق لاغري. دوك انا نكملهم كامل هكذا، نستناهم ينشفوا شويه، نقيهم ونجو نبلاصيو لا ديكوراسيون ديالنا. عمليك البنات العرايش تاعنا بعد ما طليتهم كانوا نشفوا نقيتهم، درت لهم لا في دور ودرت لهم لو ناكري بالبانسو. يعني هاد لي ديتاي كنت قاسمتهم معكم ديجا في فيديو سابق، راح نخلي لكم الرابط اسفل الشاشه.
هامليك درتهم هنا في الكيسات. دوكاتيك نجو نلصقوا لهم الورد ديالنا. هاوليك الورد كان نشف، هاوليك يعني ويابس، شد بيان روحو. واش نسحق؟ عندي هنا كميه من طليه اللي كنت طليت بها ديجا العرايش. واش راح ندير؟ هايليك راح نجي نحط كميه قليله هنايا ماشي بزاف هكذا، ونحط الورود اللي كنا خدمناهم ديجا ويبسناهم. يعني البنات الورود لازم يكونوا يابسين مليح هكذا. هايليك كيفاش تجي العرايش، يعني تجي بزاف شباب هاد الديكور سامبل وتجي بزاف شابه الحبه. هايليك دوكاتيك نجوزو نشوفوهم في طبق التقديم. البنات برك بارطاجيو هاد لا فيديو مع احبابكم، ديروا لي جيم وما تنساوش تشتركوا في القناه وتفعلوا زر تاع الجرس. يعني كاين بزاف اللي يقولوا لي تحطي لي فيديو نانو ما يلحقوناش، نقول لكم انكم نتوما ما راكوش مفعلين زر تاع الجرس. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.